هادي واحد النهار خدامين انا واحد البلير، انا بلير هو بلير، كانت عندنا واحد l'intervention، والدري البلير وتسلا، تحياتي ليه من هذا المنبر. خدامين intervention وغتضرب شحال تقريبا شي 1:30 الليل، ودابا ديك l'intervention معاش غادي تسالي، معاش غيترفعوا الترتيبات، غيترفعوا الترتيبات تقريبا مع شي 2، تعطلات 3، حنا ضربات شي 1:30 بحال هكاك غادا ل2، قلنا زكا نسلتو نمشيو فحالنا. هو كاري واحد الدار في مدينة قديمه، قال لي يلاه نريحو تما، وكان شي حاجة تبقى قريب بلا ما تمشي انت الاناسي، غنمشي حتى الاناسي بعيد الحال. وديك الساعة الموتور ما جبتوش، مشيت على رجلي، وداك الشيء علاش ما زعمتش نمشي الاناسي، حيت الموتور ما جبتوش. قلت غادي نمشي، وفين حاطيننا في ديك القنصليه ديال فرنسا. الناس راه عارفين القنصليه ديال فرنسا، عارفينها القنصليه ديال فرنسا اللي كاينه في جهة ساحة الحمام في مدينة قديمة، حتى لهنا مزيان. غاديين سالتين انا وياه، ضربنا الجاكيطه ال civil، تخبينا على داك ال responsable، وحنا نديرو ديك اللعبة السط السط، وحنا نسلتو زهق، وحنا ندورو من درنا من واحد جهة ال place d'Armes، كاينه واحد الحامية عسكرية تما، كاينه واحد البومبيه، ارانا ديزين واحد من البومبيه. دابا هو غادي وكيطيب عليا زعما راه طايب وكذا وهادي، وانا كنساوي معاه، وتا انا فهمتي هو كيتلقاو وانا كنتلقاو شادين ستون. شوية كنتلفت ما كنلقاش حدايا، تبغي القلاوي فين مشى، فهمتيني، كنتلفت ما كنلقاش حدايا، هذا القلاوي فين مشى، فين تخينا فين مشى. كندور كنلقى واحد خونا راه مريح مع واحد خيشي كيبوس فيها حدا البومبيه، ويوقف عليهم هاد البلير، وقف عليهم هاد البلير، قال لهم ما احترمتيش هاد كذا، هو يضربو بالتصرفيقه. دابا البلير فيه l'avance فهمتيني، هو يضرب داك خونا بصماكه، شير عليه بصماكه، قال له باق، ويصرفقو حتى دار، قال له ما احترمتيش هاد كذا كتبوس هنايا ولد القحبه. وهو ما خاصوش يدير هاد اللقطة، هاد اللقطة غير قانونية، اسمع اش غيوقع، المشكلة غير سالتين. انا كندور ما كنلقاش حدايا، كنلقاه تما دارات ال geste هذا خونا، هو ينوض واش تنق عليه، انا ولد القحبه راني sergent ديال البومبيه، والله ما نتفاك مع طبون امك، انت عسكري، والله ما نتفاك معاك تجي ل place d'Armes برب الاله. خونا تيقول له طلق طلق طلق، عاود القحبه طلق، فهمتي. ودابا ديك اختنا اللي مع هذاك البومبي ديما كتكون حدا بنك المغرب، معروفة دابا حنا ما كنخدموا مع البوليس، ديما كتكون حدا بنك المغرب، كتكون مع دوك المتشردين فهمتي، وهي كتخطف كويرسات، كتبقى تخطف كويرسات، يعني ديال كلشي، ماشي زعما شي وحده صاحبته ولا خطيبته، وهو بكرو سكران، غير الشراب اللي خلاه يشوف فيها، كون كان ساحي ما يهضرش معاها، بانت له ساهله ديال كلشي، شدها بقى كيمطمط فيها، هو راه civil سكران، انا والبلير بتوني، والبلير قولبني، مشى شوف واش بغى يخطف كورسه، قال لي نضرب واحد الكورسه دايز نضرب واحد الكويرسه ونزيد، ها واحد للفريه جابها الله، فهمتي. ما علينا، اسمع خونا كيشنق، انا جاي، انا راجع، قلت له واش كاين تما الشاف، انا تندوي مع البلير اللي بتوني، حيت الاخر ما عرفتوش، ويوليت انت معاه كتسرقوا هنايا، وتقريبا بغى يسرق ليا معاه، تتسرقوا هنا، قلت له اخويا الشيطان اش كنسرقوا، قال لي انا sergent ال pompier، قلت له جمع كرك، شي تهضر معاك ال sergent-chef، جمع كرك، قلت له جمع كرك، راه sergent-chef هذاك كيهضر معاك ديال البلير هذا، جمع كرك، فهمتي بحال هكا، خاصك تغوت عليه. علاش؟ حيت الا ما غوفتيش غتحوى، الا ما غوفتيش غيدارك، قلت له جمع كرك، هو يبدا يضرب شوية، قال لي ولا، قلت له هذا راه جاي معايا، قلت له راه شافك انت جالس حدا البومبيه، جاتو النفس على البومبيه، كيفاش واحد سكران بالك تيبوس في وحده حدا البومبيه، كيفاش واحد سكران كيبوس في وحده حدا البومبيه، شنو هي هذيك البومبيه؟ دار الدعاره، راه مؤسسة شريفه هذيك الشريف، فين هو الكولونيل ديالكم نتوما، فين هو الكولونيل ديالكم، فهمتي. هما يخرجوا واحد صحابهم من البومبيه، خرجوا من البومبيه وما تموجين، الشما، هما يجيو يهضروا معايا، قلت لهم ال sergent-chef premier بلير، قال لي احترام ماشي الشاف، قلت له ما قعدت لهم حسن علي امام، قربت الاله ما عاد عادل امام، انا ماشي الشاف، قلت له هاد خينا هذا شنو هادشي اللي تيبوس هنايا وشنو، ما احترمش البلير راه غلط فيه، حنا راه صحابنا شي واحد شمكار مريح حدا البومبيه كيبوس، حنا ما عرفناش بومبي، ما خاصوش يدير هاد الشيء. وتخيل كون داز الكولونيل ديالو دابا اش غيوقع له، كون داز الكولونيل ديالو راه غيغيز له، قال لي هذا راه معروف شمكار، قال لي راه باسل، قلت له عليها، وانا نقول له شوف تسامح مع الشاف، الشاف صافي ال sergent ديالنا، الشاف ال sergent ديالنا تسامح معاه، خونا ويبدا ولا ما يضربنيش وهادي وانا الله يعطينا غير الموت الحبس، قلت له ال sergent هذاك البومبي اللي سكران، ال sergent الشيطان، نع الشيطان ال sergent صافي راك ود ال service ود السمطه، راك ود السمطه، وحنا صحابنا شي واحد كيبوز حدا البومبي هنايا، حنا راه غير غيره اللي دوتنا على المؤسسة، غير غيره اللي دوتنا، نع الشيطان ال sergent. وانا نقول داك السلاوي اللي معايا قلت له بوس له راسو، بوس لل sergent راسو، فهمتي تخرا بالضحك. وي وصلوا والله اخويا ما تنزيد بفويغرات، الا تنزيد بفويغرات الله يبصرني، الا كان زيد كرا شوف اللي يخدموا معايا كيعرفوني، خاص شوف الناس راه كيعرفوني في الواقع، يخدموا معايا عارفيني هاد الشافعي وهكا راه كنت كيس، هما عارفيني في الواقع انا داخل عليها، فهمتي؟ درتي ديال عادل امام. ما علينا. خونا ويبدا يبوس فيه، قال له صافي صافي، قال له والله يسامح صافي، واش بترد ليا وانا بتوني ولا صافي ما وقع والو. هو يتعانق هو وياه، هو يقول ديك خيتي صافي سير تقودي سعد من صافي. مشات ديك خيتي في حالها، وحنا نمشيو وانا نقولوا يا ولد القحبه كنتي غتصيفطنا للزاكي، ديك الساعة باقي الزاكي، يا ولد القحبه كنتي غتصيفطنا للزاكي على بونت، يا ولد القحبه كنتي غتصيفطنا للزاكي على بونت. قلت له تبقاش ديرها، فهمتي؟ قلت له خويا اش غدير؟ ارجع اخويا زرهني ولد القحبه، قلت له غنرجع اخويا، غنرجع لل poste اللي خدام انا، خويا تخورنا نتايا. صافي حنا نضربوا واحد الدورة حنا نرجعوا بحالنا، رجعنا حنا نتكاموفلا خويا، تا ترفعوا الترتيبات ومشينا بحالنا على بونت. وبزاف ديال الدياكر شي قصص بحال هاد القصص، والله الا رجال في الحبس، قسما بالله الا رجال في الحبس، رجال في الحبس ورجل في ال civil، رجال في الحبس ورجل في ال civil. صافي حنا نغوفلوا عليه، غوفلنا عليه ويدو السلامات، داز السلامات داز.